بريقهم الوكرة وبريقهم وحضوره على مستوى المركز الثالث. إبراهيمي إبراهيمي يحاول إبراهيمي إبراهيمي في هذه الكرامات يا أسناني من جديد. إبراهيمي يحاول إبراهيمي هاشم علي بلعبة خطيرة. جول جول للرهيب الرياني. يبدأ الرهيب يبدأ الرهيب يبدأ العجيب يبدأ العجيب يبدأ الأحمر يبدأ الأحمر ويسجل في نتيجة المباراة رابع أهدافه في بطولة الموسم. من تألق لتألق من إبداع لإبداع هو هاشم علي. لكن إبراهيمي كمان وكمان إبراهيمي كمان وكمان ياسين كمان وكمان واعزف على كمنجة الإبداع يا إبراهيمي وضعها هاشم علي ببراعة. يا لعيب يا هاشم يا لعيب يا هاشم بطريقة جميلة جدا في زاوية مستحيلة وصعبة على مروان شريف. الريان الرهيب الريان العجيب الريان المريب في أرضية الملعب يسجل أول الأهداف ويعلن التقدم. يا هاشم تحت عالم الرياضة وموطن البطولات الحصرية نعم للقنوات الناقلة من خلال النسخة القادمة التي ستكون استثنائية في كل شيء. نعم إبراهيمي يا لعيب يا لعيب انت الاستثنائي انت الجميل انت اللعيب. خليني اقول خليني اقول محلا يا محلا زينا يا زينا وش جنن دوخي هب سبحان من سواه. الله يا ابراهيم يا الله الله يا ياسين الله. شوف الكرة شوف الكرة شوف اللعبة يا عيني يا ابراهيمي. قمر الريان يظهر قمر الريان يسجل قمر الريان يضرب بالقدم اليمنى. نعم هذا اللي يقول لك مرة قمر ومرة بدر ومرة هلال ومرة ياسين إبراهيمي. مرة قمر ومرة بدر ومرة هلال ومرة ياسين الريان. وقلب الطاولة وتحقيق الريمونتادا لنادي الشمال هي أيضا يريدها في هذه المواجهة. لكن إبراهيم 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 يا عيني يا لعيب يا لعيب يا لعيب. أوه على الكرة الماضية يوهان بولي متسلل. يوهان بولي هدف صحيح. نعم هدف صحيح هدف صحيح. شوف الكرة اللي كانت حاضرة. بولي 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 يوهان بولي يسجل. نعم يسجل يوهان بولي ويمنح الهدف الثالث لنادي الريان. لعبة كانت ولا أروع. ثامن أهدافه في بطولة الدوري. إليفواري بولي يضع هدف. إليفواري بولي شوف اللعبة يا عيني. يا ياسين يا ياسين يا ياسين يا إبراهيمي يا إبراهيمي في اللعبة الماضية هو محمد جمعة بعرضية. يوهان بولي وجد نفسه وحيد وحط الكرة في المرمى وأعلن عن الوصول لهدف التقدم للريان. يوهان بولي يسجل الهدف الثالث وأصبحت الأمور 3-2 للرهيب الرياني. شوف الكرة شوف الكرة هذه اللقطة هذه اللقطة مع المدافع الأخير لنادي الشمال مع فرحة ليا كوردوفا.